الوقت راه ما كيرحمش. الا عندك قرايتك ت concentrer فيها vraiment، حاول تفهمتي تجيب des bonnes notes، تحاول ت former راسكم. شوف، فاش كندوي على قرايه، بصراحة واحد الحوايج اللي vraiment كيضروني في خاطري، ولكن نقولها لكم بصراحه، انت كتقرا في المغرب، développer français حبيبي، développer français، راه vraiment غتواجهوا مشاكل. شوف، نسى عليا داك القضية ديال ولا راه la langue الاولى في العالم c'est l'anglais وراه كلشي، ولكن la langue الاولى في المغرب c'est le français. انا نعطيك مثال بسيط. دابا الا مشيتي مثلا دخلتي لواحد الادارة ودويتي معاه ب français، انا متاكد بلي غيحترمك، بلي غيقدرك، بلي غيقول هاد السيد قاري، بلي هاد السيد كذا. mais الا جيتي ودويتي معاه ب l'anglais، واش غياخد عليك نفس النظرة ولا لا؟ من طبيعة الحال يشوفك بحال خونا اللي كيدوي عربي، ما كاينش فرق، فهمتيني؟ donc développer français الاخوان. انا نكذبش عليكم، كنكره français، كنكره فرنسا، كنكره الزمر كامل، ولكن ما عندك ما دير، فرضات عليك الوقت. ما حدك في المغرب خويا، développer français ديالك، الا كنتي باغي تمشي امريكان، تمشي للانجليز ولا شي plan، donc ديك الساعة نقدر نقول لك اخويا ت baser على l'anglais. mais ما حدك كتقرا في المغرب وباغي تخدم في المغرب وباقي غتدير مثلا la fac ولا دير شي université في المغرب، développer français ديالك. français واحد الحاجة اللي اش نقول لكم، اللي ما عندكش صافي، حيت نسى عليا داك ال plan ديال انك فهمتي مجرد انك تفهم ال prof كيقول ليك وانك مثلا كذا وكذا. لا لا، كندويش على ديك français هذيك، كندوي على واحد ال français اللي تقدر تدوي بها بطلاقه وتدوي بها vraiment، فهمتي، français. علاش؟ حيت مثلا انا دابا كنقرا في université، donc كيكونوا عندك parfois des exposés اللي كديرهم كذا، ولا بد انك تدوي en français. وشنو ما يمكنش، شنو نسى عليا داك ال français اللي كدوي جوج كلمات ب français وحده بالعربيه، ولا مثلا ولا كتبقى لا، راه كندوي على français français. donc راه غتلقاو مشاكل بزاف. donc développez ال français ديالكم الاخوان، الله يرحم الوالدين. هاد النصيحة ما كرهتش نسمعها كنت كنقرا في cinquième، sixième، سبعة، ثامنة، فهمتيني، ونعرف شنو جاي لي المستقبل. حيت واخا فهمتي عارف بلي غتكمل قرايتك français وكذا، ولكن فهمتي ما كتحسش بها مزيان. ولكن فاش كطيح vraiment في la situation، donc صافي، راه صافي كتحط في واحد الموقف اللي vraiment حرج جدا، حيت كتلقى بنادم vraiment كيدوي زوين، كيدوي français، بينما انت عندك français اللي عاديه، عندك واحد ال français اللي فهمتي اللي ما عاديه، فهمتي، تدوي مع بنادم تسلك راسك، ولكن باش انك تدوي بها بطلاقه ودير une bonne présentation، donc راه ما غتعاونكش. donc نصيحتي لكم الاولى اللي بغيتكم تطبقوها، c'est que تعلموا ال français الاخوان و développez ال français ديالكم، développez ال français ديالكم، حيت والله العظيم فاش غطيحوا في des situations ما يعجبكمش الحال وتقولوا كون غير سمعنا الهضرة ديالو. donc هذه هي النصيحه. نتوما عزيز عليا بزاف، بغيت لكم الخير. donc développez français ديالكم الاخوان. واذا وما كنقولش فهمتي ما تعلمش l'anglais، لا، راه فهمتي فين ما مشيتي تلقى l'anglais، ولكن l'anglais خذها فهمتي une valeur plus، فهمتي français ديرها ال principal، à côté دير اخويا l'anglais، c'est pas grave، ولكن ركز ليا على ال français باش فهمتي vraiment تكون عندك واحد la langue française اللي ناضيه، français نقية كما كنقول. donc هذه هي النصيحة اللي نقدر نقول لكم يا اخوان. ما بغيتش نطول عليكم بزاف حيت صراحة هضره باقا كاينه بزاف. المهم الفيديوهات الجاية ان شاء الله يكونوا بحال هكا، ونعطيكم نصائح الاخوان اللي ما غتسمعوها حتى من عند شي واحد في اليوتيوب. خوكم الكبير كيدوي معاكم، صاحبكم، سمعوا لي هضرتي، و الا بانت لك شي حاجة بغيتي تناقش معايا بال commentaire ات. تهلاو وسمحوا لي على هاد la qualité وعلى هادشي كامل، ولكن راه شرحت déjà في الفيديو اللي قبل. قرايه ما كنقدرش vraiment، وفي نفس الوقت ما بغيتش انني نتعطل عليكم، ما بغيتش نبعد من يوتيوب. donc هذا هو الحل اللي لقيت، انني فهمتي ن recorder داكشي حتى l'audio، نحاول ما فهمتي نحاول ندير ليه غير شوية ديال فهمتي ديال noise reduction باش ما يبقاش الضوضاء وداكشي كامل وصافي، فهمتيني. donc ما نحاولش نركز بزاف باش نبقى مركز على قرايتي، وفي نفس الوقت نتوما نكون معكم à jour. سمحوا لي بزاف وتهلاو، سلام.